السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في هذا اللايف جديد في نهار ديال الجمعة المبارك. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأفضل حال. اليوم جبت لكم قصة مؤثرة بزاف، قصة اجتماعية وواقعية. قصة ديال اليوم غادي تخلينا نفكروا مزيان في الحياة وفي الناس وفي الصبر على البلاء. القصة اللي غادي نشاركها معكم اليوم بعنوان نهار الجمعة. ولكن أخوتي صدقوني، هاد الجمعة ماشي كيف حال أي جمعة اللي فاتت. القصة على واحد السيدة سميتها خديجة، امرأة بسيطة، أم ديال جوج ديال الولاد. راجلها خدام ولكن الظروف قاسية. الجمعة كانت بالنسبة ليلى نهار خاص بزاف. سمحولي، حيت هاد النهار هو اللي تبدلت فيه حياتها بالكامل. نزيدو نعرفو مزيان التفاصيل ديال خديجة وشكون هي. ولكن اخوتي، اكيد قبل ما ندخلو في تفاصيل القصة كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا باللايك وبالبارطاج وبالتعاليق ديالكم الغزالة اللي كتحمسني انني نسرد اكثر واكثر. ومرحبا بكم اخوتي العزاز، وشكرا للدعم ديالكم وشكرا للتفاعل ديالكم، ومرحبا والف مرحبا. دابا نتعرفوا على خديجة. شكون خديجة؟ خديجة في عمرها 35 سنة، إنسانة ما كملتش قرايتها حتى القسم الرابع، حيت الظروف المادية كانت قاسية. والديها كانوا ناس دراوش بزاف وما فحالهمش. هي إنسانة بسيطة وطيبة القلب، معروفة بين جيرانها بالكرم وبالحسن الأخلاق. مرا ما عندهاش وما خصاش وما كتأذي حد، داخله سوق راسها. كتخدم بيديها، كتخيط شويه، وفي رمضان كتعمل الحريره، المسمن، البطبوط وتبيعهم في الزنقه مسكينه باش تعاون بهم. كتحاول تعاون راجلها على قدر المستطاع. خديجه عندها صفه ديال الصبر، وهاد الصفه هادي قليل اللي كتجبرها. كتصبر على قله الحيله وعلى كلام الناس. وكان راجلها خدام في البني، معلم د البني، يعني عامل يومي، كيمشي من الموقف وكيتسنى رزقو. حتى النضال اللي ساكنين فيها قديمة وكرينها بثمن زهيد، يعني داك الناس اللي كرينها لهم بواحد الثمن بسيط الحمد لله. خديجة الحلم ديالها الكبير تشوف ولادها قاريين وناجحين. وهاد الإنسانة يعني بسيطة، كتنوض بكري، كتصلي الفجر ديالها وتوجد الفطور لوليداتها، وديك الفطور على قد الحال، خبيز وزويته ديال العود، الزيت بلدية وبرير الداتاي وقاضية غرض. موراها كتخرج للسوق، طبعا السوق ديال القرب. كتبقى الدور تما حتى كيوصل داك الاخر ديال السوق. كتبقى الدور مسكينه تشوف على الله تلحق ديك الاخر ديال السوق باش تشري الخضره رخيصه، حيت صافي في الساعه الاخريه الخضاره كيطيحوا الثمن وكيبيعوا لك الخضره باقل ثمن. وكترجع هي مسكينه شاده ديك الخضيره ديالها وراجعه بحالها نضاره، فرحانه بديك البركه اللي جابت. كتسهر على القرايه ديال ولادها، واخا هي شي كتفهمو وشي ما كتفهموش، المهم قضيه غرض. دائما كتحاول تعمل اجواء دافيه في الدار رغم التعب. خديجه انسانه صبوره وحامد الله. هاد خديجه اخوتي ماشي شخصيه خياليه، راه ممكن تكون اي وحده منا او من النساء ديال الحومه ديالنا او شي حد كتعرفو. خديجه كانت كتعيش حياه بسيطه ولكن غنيه بالحب وبالصبر. تصوروا معايا، حتى وهي في الفقر ما عمرها شكت في الله ولا تخلت على الامل. نهار الجمعه كلشي كيوجد باش يمشي للجامع. النساء نايضين بكري كيوجدوا كسكسو، ها اللي بسبعة خضاري، ها اللي عملوا بالزبيب والبصل. كل واحد شنو كيعمل؟
أما خديجة مسكينة كاع ما كانت قادرة تعمل سكتو، غير كتشم ريحتو. وواخا هيداك بدات النهار ديالها بكلمة ديال الحمد لله، ورغم التعب صلات صلاتها ووجدت داك البركة اللي كتب عليها الله. ولكن اخوتي الاخبار اللي عتوصل لخديجة ما عتكونش هي هذيك، وهذا الخبر عيقلب لحياتها رأسا على عقب. ورغم ذلك خديجة عتصبر وما عتستسلمش وعتحافظ على ولادها. خوتي العزاز اللي اول مره كيشوف قناتي كنتمنى ما تبخلوش عليا باللايك وبالبارطاج وعملوا التعليقات. كتبوا اخوتي رايكم، حيت بالتعليقات والتفاعل ديالكم اكيد كتحمسوني انني نزيد نستمر ونسرد لكم قصص. وكنتمنى اخوتي اللي يعجبوا المحتوى اللي كنقدم يعني ما فيها بس عملوا لي ديك اللايك، وما فيها بس تشتركوا في القناة باش فيما نحط شي حاجة، فيما نعمل شي قصة ولا نعمل شي لايف تكونوا حاضرين ناظرين معايا. وشكرا جزيلا لكم، وفضلا وليس امرا اخوتي، والله يجازيكم بالخير. ونكملوا قصة ديالنا دابا كما تعرفنا، يعني تعرفنا مزيان على خديجة وشنو يعني شكون هي وشحال في عمرها والى اخره. دابا خوتي اجيو نتعرفوا على وليداتها والزوج الماسون. خديجه كانوا عندها جوج ديال الاولاد. الولد الكبير كان ذكي بزاف وكيبغي المدرسه، كيحلم دائما يكون طبيب باش يعالج الناس، هذا هو الامل ديالو. اما الولد الصغير كان بريء وما فهمش بزاف ديال الحاجات، وكان هو الصغيور ديال الدار ديما مفشش. اما راجل خديجه فكان سميتو عبد السلام، وعبد السلام كان في عمره 40 عام. كان راجل طيب صبور، كيحاول يوفر اللقمه ديال العيش بكار، معروف بين جيرانه بالنخوه وبالصدق والاخلاق الحميده. الا شاف شي حد محتاج كيجري يعاونو دغيا. وديما كيقول خديجة القليل بالحلال حسن من الكثير بالحرام. عنده كرامة كبيرة وما كيبغيش يطلب من الناس، نفسه عزيزة عليه. وعلاقته بخديجة واخا كاينة فيها الفقر، هيداك كيبغي مرتو بزاف، كيعاملها باحترام، كيتشاور معاها في كاع القرارات ديال الدار. وبعض المرات كيدابزو طبعا على المصروف، حيت ملي كيدخل الفقر من الباب اكيد كيبدا الصداع يخرج من الشباك. وديما كيوقع الغيار على المصروف، ولكن دغيا كيصالحها بكلمه طيبه وكيعتبرها السند ديالو في الحياه. ما كيبغيش يطول في ديك الغنان وداك الغيار، لانها حاجه عاديه، هذه الحياه والدنيا هذه والمسؤوليه ضروري غيوقع النقاش. ولكن في نفس الوقت هو ما كيبغيش هذاك النقاش يبقى بيناتهم طويل، دغيا كيحاول ما امكن انه يصالحها. كان قريب من ولادو بزاف، كيلعب معاهم وملي كيمرضو كيواسيهم، ديما حاضر ناظر وديما كيوقف مع ولادو ومع مرتو. كان ديما كيقول بلي اكبر حلم بالنسبه ليلو هو يشوف ولادو قاريين ناجحين وبالصحه مزيانه والعافيه. كان كيتمنى ديما يبقى ولادو بافضل صحه، ما كيبغيش كيقول من لهلا وصلني لداك السبيطار، الله يعطينا صحتنا واللهلا يوقفنا على شي حد. وكيتمنى ان وليداتو يقراو قرايتهم. عبد السلام كان كينوض، حياته اليوميه يعني كانت بسيطه. كان كيمشي كيخدم على الصف الصباح بكري، كيمشي لديك الموقف يعيطلو شي حد باش يبنيلو، ايوا كيمشي كيقضي غرض وكيرجع من الدار عيان. ولكن ديما كيدخل بالابتسامه في وجهه باش ما يحسسش ولادو بالفقر او بالتعب ديالو، باش ما يحسسهمش انه معالة عليه ولا بالعكس. يعني هو كيمشي يخدم على ولادو فرحان، وخا كيضرب تماره وخا كيجي تعبان، ولكن كافيه غيكون بصحته وعافيته ووليداتو مزيانين ومرتو مزيانه، هذيك هي الدنيا وما فيها.
وخا يضرب تمارة ماشي مشكل، كان كيصبر. وكان عزيز عليه يمشي نهار الجمعة للمسجد ويسمع يعني الخطبة ديال الجمعة، ويجلس بعد الصلاة مع صحابه يدعي الله، يقرأ القرآن. يعني كان إنسان يعني تختاروا من 1000 شخص، إنسان بحسن الخلق، إنسان طيب، إنسان بسيط. دابا خوتي تعرفنا على خديجة وعبد السلام وولادهم، كلشي مزيان في هاد الساعة وكلشي هو هذاك. بقاو معايا باش تكتشفوا الموقف اللي غيبدل هاد الأسرة البسيطة. هاد المثالية اللي كتشوفها غتوقع فيها واحد الحاجة اللي غتقلب الأوضاع رأسا على عقب. فواحد الجمعة خوتي كيف العادة عبد السلام مشى يصلي صلاته في الجامع ديال الحومة. صافي صلى سالا، بقى هو الاخر كيدعي الله وكيشكر، كيشكي همون الله ويعاودنا الله. يعني هذيك الوقيته عاطيها بينو وبين مولاه، والناس خارجين من الصلاة ديال الجمعة والشارع كان عامر. عاد كاينين ديك الناس التجار اللي كيبيعوا حدا باب الجامع، اللي كيبيع الصباطة، اللي كيبيع التمر، المهم العواول كيلعبوا، الدنيا عامرة، الناس غاديين للسوق، شي ماشي شي ماجي. المهم جاو فيه واحد الروحانية اللي غزالة. ولكن وسط هاد الأجواء غتوقع واحد المفاجأة، وهاد المفاجأة غتكون صادمة. واحد الراجل كبير في السن كان خارج من الجامع، هاز في يدو واحد الميكا ديال الخبز، وعبد السلام كان موراه كيشوف الراجل، يعني كيتسنى داك السيد يمشي باش هو يمشي موراه. ولكن فجأة تعثر هداك السيد في الحافة ديال الباب وطاح على الأرض. الناس كانوا تما، ولكن كل واحد كان ملهي مع راسو. عبد السلام راجل خديجة هو أول شخص مشى كيجري باش يعاون الراجل، كاع ما فكر في والو، غير شافو طايح مشى كيجري يشد فيه باش يعاونو ويوقف معاه. ولكن الموقف تطور. الراجل اللي طاح كان عنده مرض في القلب، يعني في الدم، وكان كيدير علاج. ملي ضرب راسو في الارض بدا كينزف بزاف، وعبد السلام شدو من كتفو وحاول يوقفو ويديه تلطخو بالدم. ولكن الراجل كان سخفان وعينه مغيبين، ماشي في هاد العالم. واحد من دوك الناس اللي دايزين دغيا بقى كيقول شوف هاد الراجل شدو حتى طاح. والكلام بدا كيتقلب والشكوك بدات كتنتشر، وبداو كيتهموا عبد السلام انه هو اللي طيح داك الراجل. السياره ديال الشرطه اللي كتكون قريبه من الجامع وقفت، وشافوا عبد السلام حدا الراجل المغمى عليه ويديه كلها دم. طبعا البوليس يسولو شنو كدير وشنو وقع. عبد السلام مسكين جاوبو هو كيتفتف، قال له انا غير كنعاونو، طاح قدامي وبغيت نعاونو. ولكن في وسط الفوضى بعض الناس بقاو كيقولوا لا الشاف هو اللي جرو طيحو. في هاد اللحظة الخير اللي دار تقلب عليه بالشر. باش تعرف حنا الناس دغيا تقدر تحكم عليك واخا ما يكونوش عارفين الوضع كيف هو. صافي شافوا الدم في يدو، شافوا الراجل طيح، هو اللي طيح، اوتوماتيكمون تهموه. ايوا خوتي، خيرا تفعل شرا تلقى. وبلا ما يعطيوه فرصة باش يفسر شدوه البوليس. الناس بقات كل واحد شنو كيقول. بعض منهم كيقول هو ما داير والو، وبعض الاخر يعني كيقول لا مجرم وراه واقيلا كان ناوي يسرقو، لا شي حاجه بيناتهم. وما بقات في الثقه في هاد، يعني ما بقات فيها هاد الدنيا، ما بقات فيها ثقه، و100% كان باغي يسرقو. المهم كل واحد شنو كيقول، كل واحد شنو كيهضر، كل واحد شنو كيخرج من فمه. الكلام كتير
والحقيقة مغيبة بيناتهم. بقاو كيهضروا في عبد السلام كيفحال شي مشتبه به خطير، واخا هو مسكين درويش ما عمل والو، هو فقط بغى يعاون داك السيد اللي طاح. والراجل اللي طاح خداوه في الاسعاف، حيتاش اخوتي كان مره مغيب. اما عبد السلام داوه للكوميساريه وبداو كيحقوا معاه. محمود، اهلا وسهلا. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بك والف مرحبا. كنتمنى ما تبخلوش عليا اخوتي باللايكات، جزاكم الله خيرا ومرحبا بكم وشكرا بزاف للدعم ديالكم. اهلا وسهلا اخي محمود، مرحبا بك. المهم اخوتي نكمل لكم القصه ونشوفوا كيفاش غيخرج عبد السلام من هاد التمسخيطه اللي طاح فيها. خديجه في هاد اللحظه ما كانت عارفه والو، فراسها ما يتعاود، السيده جالسه كتعمل الشغيل ديالها في دارها. غير واحد الجار هو اللي جا كيجري وقال له راجلك تشد قدام الجامع، وقالوا باللي دار شي جريمة. وهنا بدات الصدمة ديالها والرحلة الطويلة ديال المعاناة. شحال من مرة في الحياة كنعملوا الخير ولكن الناس كيشوفوه بعين آخرى. عبد السلام كان بريء، ولكن بسبب الدم اللي كان في يديه خلى الناس يحكموا عليه بلا ما يعرفوا الحقيقة. المشهد كان قدام الجامع وقدام الناس كاملين، ولكن الظلم ما كيحتاجش شي مكان. في الكوميسارية عبد السلام كان مخلوع، ما فهمش شنو واقع. البوليس سولو علاش كان الدم في يديك، جاوبو عبد السلام مسكين قالو كنت غير كنعاونو باش يوقف حيت طاح قدامي. البوليسي كيسجل كل شيء، ولكن الشهود اللي كانوا في الساحة بدا كيعاودوا روايات متناقضة، كل واحد شنو كيقول. والسيد اللي عاد يقول الحق كان في غيبوبة باقي ما فاق. عبد السلام كان كيهضر ببراءة، ولكن صوته ما كانش كيوصل. كيفحال شي واحد كينادي وسط الضوضاء حتى حد ما مسوق له. سحر، هلو يا قمر، انت كيفك؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. اهلا وسهلا ومرحبتين، كيف الحال؟ لاباس عليك؟ بخير، امور هانيه. ازيك وازاي احوالك؟ نتمنىك تكون بخير وعلى خير حبيبتي. فضلا وليس امرا، لايك عافاك. لايكات اخوتي، لايكات، الله يجازيكم بخير. لايكات ودعموا القناه بالاشتراك ديالكم، ومرحبا بكم والف مرحبا في قناتكم قصص البقاليه. وما كرهتش اخوتي انكم تواصلوا معايا من خلال التعاليق، تقولوا لي شنو كيعجبكم شنو ما كيعجبكم، شنو كيعجبكم تسمعوا من القصص. ومرحبا بكم اخوتي. ودابا نكمل لكم القصه. نرجع عند خديجه شويه. خديجه ملي وصلها الخبر ديال راجلها طاحت في البلاصه مغيبه، ما قدرتش تقبل الامر. ملي فتحت عينها لقات راسها ولادها الصغار دايرين بيها كيبكيو، والجيران حتى هما كيشوفوا فيها شي شوفات ماشي هما هادوك. كانت عندها واحد جارتها سميتها لاله رقيه، كبيره في العمر ومعروفه بلسانها السليط. ملي تشد راجل خديجه، هاد لاله رقيه شنو بدات كتعمل؟ بدات كتنشر الاشاعات وشلا كلام، وكتقول للجيران شفتو داك الراجل اللي كتقولوا عليه السيد مؤدب وما عرف شنو وكيخاف الله، راه قلت لكم ماشي نقي. وبدات كتقول بزاف د الهضاري، كتقول لهم يعني كتقول بزاف ديال الحاجات على عبد السلام وخديجه، كتخرج الهضره اللي كاينه واللي ما كايناش، كتقول اللي كاين واللي ما كايناش. هالجارة كانت كتمثل اخوتي الجانب السلبي ديال المجتمع، ديال الناس اللي كيزيدوا الطينة بلة ويعملوا من حبة قبة. اكيد اي ناس يعني اي مجتمع كاينه هاد النوعية ديال هاد الناس
اللي كيعجبهم يهضروا في أعراض ديال الناس، كيعجبهم يبينوا الأسوأ في الناس، وهاد الناس الله يهديهم، هذا ما نقولو. ولكن في نفس الوقت أخوتي كان الحاج مصطفى، وهذا الحاج مصطفى هو اللي جاب الخبر من خديجة، جار طيب وكبير في المسجد، كان كيحاول يواسي خديجة وكيقول لها صبر بنتي، ربي ما كينسى حد. وهذا الجار كان كيمثل الجانب ديال الخير والأمل وسط الفوضى. يعني كما كاينه ناس قباح كاينه ناس مزيانين، كاينه ناس كتعامل. خديجة خوتي مشات كتجري للكوميسارية تسول علاش تشدو راجلها، وحتى حد اخوتي ما عطاها خيط الراس او شنو كاينه. حاجه وحده اللي قالوا لها، اذا ما فقش السيد راجلها عيبيتوه في الجيور، موراها عيتقدم نواكي المالك. وكان هاد الخبر كيف حال الصاعقه نازل على خديجه. رجعت خديجه مقهوره ما عارفه ما تعمل. حاجه وحده اللي عرفت تعملها، انها تدعين الله باش يفرجها على رجلها ويرجعوا لها بخير وعلى خير. تلقات صاحبتها عائشة اللي جات تواسيها، وعطاتها الخبز وشي حاجة ديال المواد البسيطة، وقالت لها إذا احتجتي شي حاجة غير قولالي. وكانت كتواسيها وكتقول لها الله كبير وهو اللي غادي يبين الحقيقة. ياسين ولد الكبير هذيك الليلة كان كيتسنى باه في الليل، كل ما كيسمع شي باب كطقطق ولا شي تخربيق، المهم شي تخرشيش ولا شي حاجه، كينوض كيجري ويمشي كيقول بابا رجع بابا رجع. ولكن للاسف كيجبر ماشي هو. اما ادم الصغير كان كيسول ميمتو ببراءه، علاش ماما بابا ما كاينش اليوم، فين مشى، واش مسافر؟ وهنا خديجه كتشد ولادها وكتبكي بلا صوت. أما لاله رقية فما خلات أخوتي ما قالت، بقات تقول راه الفلوس ما كتجيش بالحلال، وراه فيه وفيه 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 وفيه. والناس بداو كيصدقوا هضرتها، بداو كيشوفوا في خديجة شوفها ناقصة. ولكن الحمد لله وسط هاد الظلام كان الحاج مصطفى كيمشي عندها بعد كل صلاة وكيقول لها الدعاء مفتوح للفرج، ادعي يا بنتي ادعي وربي حنين كريم. عبد السلام اللي كان في الحبس حس بالظلم، ولكن واخا هيداك صبر حكم الله. كان كيقول بينه وبين نفسه يا ربي يحفظ لي غير وليداتي ويبين الحق. كان كيتمنى غير يشوف مرتو وولادو بخير، ما كيتمناش شي حاجه كتر، وكيتمنى ان ربي يبين الحق. دازت ايام، وملي دازن المحكمه في القاعه خوتي كانت عامره بالناس. هل جاي يعني غير يتفرج، هل كيساند بعض منهم، وكاينه طبيعه الحال الصحابي اللي فيهم البلوى، اللي قالت لهم البلوى خصهم ضروري يعرفوا شنو كاين، هذاك النوع هذاك بوحدو. صافي اخوتي القاضي دخل والسكوت عم القاعة. النيابة قالت ان المتهم كان حدا الضحية ويديه كل دم، وهذا دليل على التورط ديالو. اما المحامي ديال عبد السلام فقال المتهم انسان معروف بالخدمة ديالو بنزاهته، والحومة كلها كتعرفو انه هو كان غير كيعاون وماشي كيأذي. يعني هو انسان مسالم، انسان كيعجبو يعاون اللي محتاج يتسخر لك، يعني كيعمل مزيان، راجل عزيز عليه يعمل الخير. ايوا يا خوتي جابوا الشاهد الاول. الشاهد الاول قال باللي شافو كيشد الراجل من كتفو،
وما يقدرش يقول شي حاجة كتر. واش يعني كان كيدافعوا واش المهم شافو كيشدو في كتفو هاد الشي اللي شاف. جابو الشاهد التاني واللي قال ما شفتوش كيدافع، بالعكس شفتو كان كيبغي يوقفو. وهنا خوتي ضربت الأقوال وخلى القاضي وهاد الشي هذا خلى القاضي يعني يطلب تأجيل ديال الملف حتى يجي التقرير الطبي. وفي وسط الجلسة عبد السلام كان كيتفرج في العالم كامل وكيتسنى كلمة وحدة تبرئو، ولكن هاد الكلمة قاع ما جات. خوتي العزاز، شكرا للدعم ديالكم، متبخلوش عليا خوتي باللايكات، واللي اول مره كيشوف قناتي ويعجبو المحتوى ديالي كنتمنى ما تبخلوش عليا باللايكات. بلاتي نشوفو شكون كيتصل. كملوا القصه ديالنا، واخا كنزه كتعيط قطعنا عليها باش نكملوا القصه ديالنا. كنزه اختي I am sorry ما نقدرش نجاوب عليك. تعرفي الا جاوبت عليها خاصني نعطيها الوقت وانا فاتحه اللايف كنعاود لكم القصه ما يمكنش. ايوا خوتي نكملوا القصه ديالنا. فين وصلنا فين وصلنا وصلنا خوتي باللي القاضي اجل القضيه. خديجه رجعت من الدار خاويه الوفاض وولادها الصغار كيسولوها ماما فين بابا. كنت كتجاوبهم بان باباكم غادي يرجع قريب ان شاء الله، ولكن قلبها هي كان مكسور. كتسهر الليل بالدعاء، كتبقى تدعي الله يفرج على راجلها ويرجعوا لها سالم غانم. خديجة ما كانتش غير زوجة، كان سند، وكل نهار كتزيد تحس براسها محاصرة بين ظلم المجتمع وظلم القضاء. ملي خرج التقرير الطبي تبين أن الراجل اللي طاح كان عنده نزيف، كان عنده نزيف داخلي من زمان بسبب المرض ديالو، وعبد السلام ما عنده حتى علاقة مباشرة باللي وقع له، ولكن ما عطاهش الحكم النهائي وخلى الملف مفتوح تحقيق أكثر. ملي خرج التقرير الطبي تبين أن الراجل اللي طاح كان عنده نزيف داخلي من زمان بسبب المرض ديالو، وعبد السلام ما عنده حتى علاقة مباشرة باللي وقع له، ولكن القاضي ما عطاش الحكم النهائي وخلى الملف مفتوح للتحقيق أكثر. دازت أيام ووصل الجلسة ديال المحكمة الأخيرة، وكذلك القاعة كانت عامرة والناس جات باش تشوف النهاية. القاضي كيقرا الحكم وبناء على تقرير الشهادات والتقرير ديال البوليس لقى
باللي عبد السلام بريء، وقال بالحرف أن المتهم دخل بالنية ديال المساعدة وباللي هو أول شخص حاول ينقذ الضحية، وهادشي هذا خلاه عبد السلام كيتبرأ من جميع التهم. الحمد لله عبد السلام خرج براءة والقضية تسالت، ولكن عبد السلام ما خرجش كما دخل. خرج عبد السلام مرفوع الراس، ولكن داخليا كان مجروح. قال قدام القاضي شكرا على البراءة، ولكن شكون غيرجع لي الكرامة اللي ضاعت والليالي اللي بكات فيها مراتي وولادي؟ هاد الكلمة بقات راسخة في العقول ديال الناس كاملين. خديجة جرات عندو في القاعة وعنقات، وولادو كيجريو حتى هما وعنقوه، وهما كيحمدوا أنه خرج براءة وأن ربي بين الحق. الدموع نزلت من عينه وهو كيشوف ولادو كيقول لهم سمحوا لي وليداتي، باكم كاع ما عمل شي حاجة قبيحة. الدنيا بعض المرات كتظلم. خرجوا للزنقة، والجيران اللي كانوا كيتهموه غير شافوه حنا وراسهم وبقاو كيشوفوا في الأرض من قوة الحشومة، حيتاش ضل وما عاتب حتى حد. شد يد مرتو ووليداتو ومشى بلا ما يشوف موراه. خوتي العزاز، هاد القصة ديال عبد السلام وخديجة قصة اللي كتعلمنا بزاف ديال الحاجات. أول حاجة أن الخير ما كيضيعش عند الله، ولو الناس يظلموك كاملين ربي ما عمره كيظلمك. وتاني حاجة أن الحكم اللي كيعطيه البشر ماشي هو الحكم النهائي، الحكم عند الله. وثالث حاجة أن اللي كيوقف معاك في الشدائد كيف حال خديجة هو اللي كيستاهل يتسمى السند. وهاد القصة خوتي ديال كل واحد فينا، كل واحد يقدر يتعرض من الظلم، وكل واحد ممكن الناس يحكموا عليه بلا ما يعرفوا الحقيقة ديالو. ولكن اللي خصنا نعرفوه أن الظلم عمره ما كيدوم، والله سبحانه هو الحكم العادل، هو اللي كيرجع الحق لصحابه في الدنيا وفي الآخرة. ديروا الخير وما يهمش واش الناس غادي يفهموه أو لا، حيت الخير ما كيتقاش بالنظرة ديال البشر. الخير كيتقاس بالنية ديال القلب، والله اللي كيعلم بالنوايا. عبد السلام خرج بريء، ولكن خرج بالتجربة كتقولنا ما تخافش من الظلم ديال العباد، خاف من الظلم ديال نفسك. إذا عجبتكم أخوتي القصة وخديتوا منا العبرة، ما تبخلوش عليا باللايك وبالتعليق وبارطاجيو باش توصل رسالة للناس كاملين، وما تنساوش تشتركوا في القناة، وخليو ديما في بالكم أننا نقدروا نطيحوا ونقدروا نظلموا، ولكن ديما غادي نوقفوا بالحق وبالأمل. هادشي اللي خصو يكون، وهادشي يعني بنادم مخصوش يحكم على واحد آخر دغيا. حنا أي حاجة دغيا كنوضو نحكمو على الواحد، يعني كتشوف شحال خصوصا غير دابا غير هادشي اللي واقع. كتشوف فيديو ما كتعرفش شكون ظالم وشكون مظلوم، تقدر تحكم على هذاك اللي كتقول عليه ظالم ويكون هو اللي مظلوم، وهذاك اللي كتقول عليه مظلوم يكون هو الظالم. حيت شحال من مرة بنادم ما يقدرش يعرف الحقيقة والنية الحقيقية. كنتمنى خوتي القصة تكون نالت رضاكم وعجبتكم العبرة من هاد القصة واستفدتوا منها. وماشي كل مرة غادي يقدروا يعني الناس يقدروا الناس الخير اللي كدير، حيت بعض المرات كيتقلب هذاك الخير اللي كتعملو كيقدر يتقلب ضدك وكيولي سبب في ظلم كبير عليك.
ولكن الخير ما كيتقاسش بالنظرة ديال البشر، الخير عنده ميزان آخر عند الله، واللي كيصبر على الظلم راه كيربح البراءة قدام الخلق وأجر عظيم عند الخالق. هذه هي قصتنا خوتي اليوم، وكنتمنى أنها تكون عجبتكم، وعطيوني آراءكم أخوتي، ما كرهتش أنكم تكتبوا لي في التعاليق تعطيوني الرأي ديالكم، و... وخصكم تعرفوا يعني العبرة من هاد القصة، يعني الخير خصنا نعرفوا أن الخير ما كيضيعش عند الله، حتى ولو تقلب عليك الظلم ديال البشر، ولكن الخير أكيد ديال الله عمره ما كيضيع، وأن الظلم ساعة والعدل عند الله إلى قيام الساعة. وما تخافش من كلام الناس، خاف غير من الظلم ديال نفسك، يعني خاف أنك أنت تظلم نفسك، هذا هو الأساس. شكرا لكم أخوتي، وشكرا للدعم ديالكم أخوتي العزاز. إلا عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما فيها بس أنكم تعملوا لي لايك وتبارطاجيو مع خوتكم وصحابكم، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم، وفاصل ونواصل. وعدنا من جديد خوتي العزاز، مرحبا بكم للمرة الثانية وألف مرحبا، وكنتمنى خوتي
أنكم تكونوا بخير وعلى خير. دابا خوتي غادي نحكي لكم قصة ماشي غير على الفلوس والورث، ولكن على بر الوالدين، وعلى كيفاش الإنسان بسيط يقدر يربح الجنة وهو ساكت. كما كتسمع ساكت. قبل ما نبدا خوتي كنطلب منكم ديروا لايك، تشتركوا في الفيديو مع صحابكم، تخليو لي تعليقاتكم، لأن التعليقات ديالكم كتحفزني أنني نسرد لكم المزيد ونحكي لكم القصص ونجمع معاكم، حيت هادشي خوتي كيخليني نتحمس أنني نجيب قصص ونحاول أنني نوصل لكم. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس اخوتي. اول حاجة نتعرفوا على الشخصيات. عندنا يوسف راجل بسيط وهو الكبير ديال خوتو، خدام على قد الحال ومعروف بالنية والصدق. الاب ديال يوسف كان رجل حكيم، مات وخلى وصية صغيرة. اما الام كانت مرا مسنة ضعيفة، ولكن قلبها عامر بالدعاء، وهي اللي بقات مورا الاب. خوتو ديال يوسف عندهم طمع في الحلال، وكيشوفوا ان الورث هو الفلوس والارض فقط. صافي، داكشي اللي كانوا باغيينه. يوسف ما كانش غني، ولكن غني ببر والديه. كان ديما كيتعامل مع والديه، دايما هو كيتهلا في والديه على قد جهده اللي قدر عليه كيعملو. ولكن قبل ما يتوفى الاب جمع ولادو قال لهم اللي يبغي يورثني ديال بصح خصو يبر بميمتو، حيت هي اللي باقيه وهي الرزق ديالكم الحقيقي. وكتب وصيه صغيره. يوسف شدها في خاطرو، وخوتو كاع ما عطاوه اهميه كبيره. والوصيه ما كانتش مجرد ورق، بل كانت امتحان كبير من بعد الموت ديال الاب. مات الاب والخوت بداو كيتخاصموا على الارض والدار، ويوسف قال لهم قسموا كما بغيتو، لا دار لا ارض بغيت، انا بغيت غير تخليو لي ميمتي نهزها بسناني. انا ما خصني لا دار لا ارض لا حتى حاجه، انا بغيت غير رضا الوالدين. خوتو في ديك الساعه تيفرحوا مزيان، بقاو كيقولوا ها انتينك خلى لينا الحلال كامل. ولكن الحقيقه يوسف اختار شي حاجه اللي كانت غلا من الارض ومن الدار. يوسف اختار الرضا ديال الام ديالو. صافي، يوسف اخوتي يتكلف بالام ديالو، كيدير لها الدواء، كيسهر معاها في الليل. الناس في الحومه بداو كيقولوا علاش هاد يوسف قبل ما قبل يتحمل المسؤوليه كامله ديال يماه وتشوف خوتو خداو الدار خداو الفلوس وكاع ما عقلوا عليه، الدار والارض وكاع ما عقلوا عليه، لا هو ولا يماه. وهو كان كيجاوب دائما بابتسامه، راه يما هي الجنه ديالي، والجنه تحت اقدام الامهات. وكل واحد في خوتو كان فرحان بالورث اللي خدا. اما يوسف كان فرحان بالدعوه الصادقه ديال يماه، اللي كانت ديما تقول له سير وليدي الله رضي عليك، سير انا غطيتك بالرضا وفرشتك بالرضا. من بعد 15 سنه الام مرضت بزاف، وجمعت ولادها عاوتاني وقالت لهم عرفتوا وليداتي، الوصيه اللي خلى باكم ماشي باش تقسموا الورث، الوصيه كانت باش يبين شكون اللي فعلا كيستاهل البركه. وطبعا يوسف هو اللي ربح، حيت ما خلاش راسو يبيع الرضا ديال والديه والرضا ديال الام ديالو مقابل الارض ولا الفلوس. لا، كافح وعالجة، وكان كيسهر معاها ويوكلها ويشربها ويبدلها ويعمل معاها كل شيء. وطبعا خدا الرضا ديالها
الدنيا وفي الآخرة. الأم توفات وخدمة يوسف معاها بقات بصمة في ولادو بيدهم شافوا باهم كيفاش كان كيحن في يماه، كيفاش كان كيتعامل مزيان، وبقاو حتى هما كيحنوا فيه ويحنوا في يماهم، وكان باهم يعني عبرة ليهم. أما الخوت ضاعوا، الأرض تباعت والفلوس تسالات، ويوسف بقى عنده البركة، دارو عامرة بالخير وولادو مربيين مزيان. الفلوس كتفنى، ولكن الدعوة ديال الوالدين كتدوم إلى يوم القيامة. واش درت لكم الوالدة أو الوالد وبقات لكم في راسكم، يعني راسخة في بالكم كتفكروا فيها؟ واش كتشوفوا أن يوسف كان عاقل، يعني كان تبت، يعني تولي ربحو؟ هذه كانت قصة ديال يوسف والوصية، وقصة اللي كتعلمنا أن البر بالوالدين هو أعظم إرث ممكن يخليه الإنسان. الفلوس كتضيع، العقار كيتباع، ولكن الدعوة الصالحة من الأم أو الأب كتمشي معك حتى للقبر. إلا عجبتكم القصة خوتي ما تبخلوش عليا باللايك وبالتعليق وبارطاج مع صحابكم، واشتركوا في القناة وخليونا نكبروا عائلة ديال قصص البقالية، والله يجعلنا من البارين بوالدينا أحياء وأمواتا. شكرا لكم وشكرا للدعم ديالكم، وفاصل ونواصل.
أهلًا، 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 وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أخي كابول، أهلًا بك ومرحبا بك، كيف الحال؟ كنتمنى تكون بخير وعلى خير وبأفضل حال، مرحبا بك أخي كابول، نورتِ وشرفتِ، مرحبا وألف مرحبا، كيف الحال؟ مزيان؟ أهلًا وسهلًا بك، الله يحفظك، الله يكبّر فيك، الله يعطيك صحتك وعافيتك، أيوا كي داير؟ كيف حالك؟ بخير وعلى خير؟ نتمنى تكون بخير وعلى خير ومرحبا بك وأهلا وسهلا شرفتي ونورتي. الحمد لله على كل حال، ربي يحفظك، الله يحفظك ويكبر بك، جزاك الله كل خير، مرحبا بك وألف مرحبا، نورتيني. كيعامل مع الحياة ولك بالمثل، الله يحفظك، الله يعطيك صحتك وعافيتك، جزاك الله كل خير. أمورك هانية؟ حياة كيعامل مع الحياة كي ماشيين بخير مزيان؟ الأسرة كريمة كلشي بخير؟ نتمنىو من الله تكون بخير وعلى خير. النور بتواجدكم جميعا، مرحبا بك وألف مرحبا، الله يحفظك، أهلا وسهلا، منوريني منوريني، أهلا وسهلا ومرحبا، مرحبا بكم. ماشي كله مزيان، ماشي كله مزيان، ايوا نتمنىو من الله خير، الله يدير لي فيها الخير، الله يعمل لي فيها الخير ويدوز كلشي في أمان الله وحفظه، كلشي مع الصبر ومع الدعوة الله، كلشي يدوز في أمان الله وحفظه. بنادم يتعلم غير الصبر. نهار كبير هذا، زارتنا البركة، أهلا وسهلا، مرحبا بك أخي كابول، نورتيني. أهلا وسهلا، صحيح، داكشي اللي كاين، احنا ماشي مع الوقت، كنكافحو مع الوقت. ايوا ربي يكملها من عنده، الله يدير لنا تاول الخير. استودعكم الله، أستأذن منكم جميعا، شكرا للتواجد. الله يحفظك أخي كابول، أهلا وسهلا ومرحبتين، أهلا وسهلا بك، تشرفني في أي وقت، مرحبا بك، مرحبا بكم أخوتي وألف مرحبا، مرحبا بالجميع، شكرا للتواجد ديالكم وشكرا للدعم ديالكم الكبير.
عدنا من جديد ونحكي لكم قصة جديدة وناخدو منها عبرة عاوتاني. قصتنا خوتي قصة ديال واحد السيدة اللي كتقول: قصتي مع اللي درته صديقتي وبنت جيراني وشنو دارت فيا. كتقول: كنت في عمري 25 عام، عايشة حياة عادية ما بين الخدمة والدار، يعني روتينية. كنمشي للخدمة، كنمشي ونرجع للدار، من الدار للخدمة. وعلاقتي بجارتي وصديقتي اللي كنت كنسميها يعني اختي، او كنت كنظن اختي، كنا ديما مع بعضياتنا، كنتقاسموا الضحك والهموم، وكانت كتبان لي انها هي السند ديالي. فواحد اليوم من الايام جا خاها من فرنسا، وكان عايش تما سنوات طويله لا مسبت القرايه، وخدم واحد الخدمه مزيانه تما. ملي رجع داروا ليه يعني عملوا له استقبال مزيون في الحي، وكل شيء كان كيهضر على كيفاش تبدل وكيفاش ولات عنده شخصية قوية وأسلوب جديد، يعني وما يجي من الخارج وكدا وكدا. المهم هضرة كتيرة. أنا الصراحة ما كنتش كنفكر فيه بزاف، حتى بقات صاحبتي كتقربني منه بلا ما نفهم علاش. كتقول لي: سير يلا معانا نخرجوا، ولا خاي باغي يتعرف عليك، راك وما عرفتش. صغيرة المهم ديما هيدا كتقول لي، وانا كنت كنحشم وكان دغيا كنسالي الموضوع، ولكن بقات كتعاود وكتشجع. فاش بدينا كنهضروا انا وياه حسيت براسي مرتاحه، يعني بان لي راجل عاقل وموجود. كنلاحظ بلي صاحبتي كتبدل، بدات كتحس بغيره غريبه، يعني بديت كنحس بها يعني كتغير مني، ما عرفتش علاش. كتدخل بيناتنا في الهضره، كدير علاش انت زعما كتعرف. المهم كيف حال هيدا. اولا مثلا شوف خاي ما تبقاش تصدق اي وحده، راه البنات كاملين باغيين غير المصلحه، فهمتي؟ كتبين له زعما كيف حال انا غير طمعه فيه ولا خصني فيه شي مصلحه. وكتبقى تقول ماشي اي صداقه كتكون نقيه، بعض المرات حتى اقرب الناس ليك كيبدلوا الوجه. انا هاد الهضره جاتني في شكل كنت كنفهم الرساله اللي مورا كلامها، ولكن كنت ساكته حتى بدات كتحاول تبعدني، كتعيط لخاها بلا ما تعيط لي، كنخرج كتخرج معاها وتخليني انا في الدار. حتى مني كنسولها كتقول غير خرجنا دغيا، ما كانش وقت باش نفكر نعيط لك. بديت كنحس بالضغط ما بين الخوف نخسر صاحبتي القديمة، وما بين الإحساس الجديد اللي كيبان مع خاها. حياتي ولات معقدة وأنا ضايعة ما بين القلب والعشرة القديمة، يعني حيتاش أنا وديك يعني كانت عزيزة عليا. هي بالعكس يعني قلت مع بالي هي اللي كانت كتقربني من خاها. مع الوقت الغيرة ديال هاد جارتي ولات باينة لي مزيان، ما بقاتش كتخبع، وكل كلمة ولات كتقولها كيف حسن، وكل تصرف ولات كتعملو فيه قصد. انا حاولت نغض الطرف، ولكن هي ما بقاتش باغيه غير تبعدني من خاها، ولكن حتى انها تخسر لي السمعة ديالي وتخليني نطيح قدام الناس. واحد اليوم من الايام جات عندي للدار كيف حل العاده، جلسنا كنهضروا وكنضحكوا، وانا كنت غافله وما فاهمه والو، وهي كانت دايره خطه خايبه في دماغها بلا ما نعرف. خدات تليفونها وبقات كتسجل فيديو وتصور لي، يعني في واحد اللحظات اللي عاديه انا في الدار لابسه بيجامتي بحال اي وحده في دارها. من دازوش ايام بزاف حتى كنتفاجأ بمصيبه، مصيبه نزلت لي على راسي. واحد النهار وانا خارجه للخدمه لقيت الهضره شاعله في الحومه، كلشي كيهضر عليا والناس كيتفرجوا في التصويره ديالي،
واحد الصورة اللي مصيفطاها لشي دري معروف في الحي بلسانو، يعني فيه الهضرة وفيه النميمة في بنات الناس، وهنا بدا كينشر تصويرتي وكيضحك مع صحابو. أنا الصدمة قتلتني، مشيت عند جارتي كنسولها ونعرف شنو واقع، لقيتها هي أول وحدة كدير فيها بريئة زعما راه ما في راسها ما يتعاود، اش هادشي مسكينة نتينا شكون دارلك هكا وما عرف شنو، المهم كيف هاديك الحية كتلوى، ولكن عينها ما قدرتش تخبي فيهم الغضا اللي في قلبها. ما طولتش بزاف حتى عائلتي سمعوا بالفضيحة، ووالديا ما استحملش الصدمة وبدات المشاكل في الدار. خويا بدا كيغوت عليا: الحمراء شوهتينا، ومع من كنتي، هذه هي الثقة اللي عطيناك. وانا كنت غير في الدار لابسه بيجامتي في دارنا. صاحبتي اللي صورتني ونشرت يعني داك الفيديو ديالي بالبيجامة وعطاتها للناس في الحومة، داك الدري اللي في الحومة اللي فيه الهضرة وكيعجبو يهضر بنات الناس. أنا كنت كنبكي وكنقسم بالله ما درت والو، غير شي وحدة غدارة بغات طيح بيا، ولكن في الوقت اللي خصني نلقى الحضن من العائلة هما داروا يعني، كانوا بالعكس كانوا رافدين الضد معايا وبداو كيضغطوا عليا، حتى من ماما مسكينة ما عرفتش حتى كيف تدافع عليا، يعني حيتاش كنت في واحد الموقف لا يحسد عليه. جا النهار الأسود وأكفس نهار في حياتي. الوالد ديالي قال لي: خرجي من الدار، ما بقى عندك بلاصة بيناتنا حتى نعرفوا الحقيقة. تصوروا جراو عليا. تحياتي لكم جميعا، أهلا وسهلا ومرحبا بك أخي عبدو، أهلا وسهلا بك، وكنتمنى تكون بخير وعلى خير وبأفضل حال. زارتني البركة وأهلا وشكرا لك، شكرا للدعم ديالك ومرحبا بك. نعم نعم نعم، إنها قصة ديال واحد البنت، عاودت القصة الأولية ديال واحد الراجل كيفاش ضرب واحد الراجل وهادي، وكيفاش مرتو سنداتو، وكيفاش ربي بالصبر ديالو هادي بين البراءة ديالو. وعاودت القصة الثانية ديال واحد الولد كيفاش أنه آه، كاع ما طمع في الورث وكان خصو غير الرضا ديال الوالدين، وبقى هاز يماه الى حتى الممات، وهذاك هو المكسب اللي كان ديالو انه خدا الرضا ديال يماه وديال والديه في الدنيا وفي الاخره. ودابا بدينا القصه ديال واحد السيده اللي قالت لك كانت عندها واحد صاحبتها عزيزه عليها، ولكن ديك صاحبتها غتقربها نخاها على اساس انه يعني يتعرف عليها وانهم يطوروا العلاقه ديالهم، ولكن هاد صاحبتها من بعد عتجيها الغيره منها وعتبغي تقلب الاوضاع على صاحبتها، وعتبغي انها تدمر لها السمعه ديالها. المهم باها ديال هاد البنت عيجري عليها حيت صافي ثورة، خرجوا من الزنقة، الجيران كلشي كيهضر، الحومة كلشي كيهضر. الراجل حس بأن بنته طيحت له راسو من الأرض، كلشي كيهضر، الناس كاملين كانوا كيتفرجوا في التصويرة ديالها، واحد الصورة مصيفطاها يعني ومصيفطينها، هذا بقى كيصيفطها لهذا، كلشي كيبارطاجي داك التصويرة ديالها وهي كانت لابسة بيجامتها في دارها. باها قال لها اخاها بقى كيقول لها: حمارة شوهتينا، مع من كنتي، هذه هي الثقة اللي عطيناك. وكتقول: انا كنت كنبكي وكنقسم بالله باللي ما درت والو، غير شي وحده غداره اللي بغات طيح بيا، ولكن في الوقت اللي خصني نلقى الحضن من العائله هما داروا فيا الضد وبداو كيضغطوا عليا. حتى من الوالده مسكينه ما عرفتش كيفاش تدافع عليا. جا النهار الأسود وأكفس نهار في حياتي، واللي هو أن الوالد قال لي: خرجي من الدار، ما بقى عندك بلاصة بيناتنا، وحتى نعرفوا الحقيقة عاد داك الساعة. صورت الموقف، بنت في عمرها 25 عام ضاعت حياتها بسبب صورة ملفقة
وصديقة غدرت بيها وعائلة ما صدقاتهاش. كانت وسط الزنقة وما عندها لا وجه باش تهز قدام الناس ولا كتاف ترتاح عليهم. في وسط داك الظلام اللي كانت غارقة فيه والدموع اللي ما بقاتش كتحبسهم، لقات يد ما كانتش متوقعة غادي تمد لها، ديال جارتها حبيبتها. هو نفسه اللي كانت هي باغية تبعد عليه، جا عندها وهو بعقله وباغي، وقال لها انا ما مصدقش الهضره اللي جالسه كدور عليك واللي كيقولوها الناس الحومه. ما بغاش يتيق، قال لي انا عارفك وعارف التربيه ديالك وماشي انت اللي ديره كيف هادشي هذا. نوض وما تبكيش، انا غادي نوقف معاك. انا صدمني، تخيلوا ما جاتني غريبه ان هو من دون الناس اللي ما توقعتوش يوقف معايا يقول لي هاد الكلمات. ولكن اخوتي هاد الكلام رجع لي شويه ديال القوه، حسيت براسي يعني جبرت واحد السند، حسيت ان كاينه شي حد اللي يوقف معايا. بديت كنحس ان مازال كاينه شي حد اللي يفهمني. هاد خو صاحبتي بدا كيفتش ويدقق وما بقى من يعني ما بقاش كيديها في الهضره ديال الناس، بقى كيسول وكيقلب حتى كيبان له الخيط. بانلو يعني شي مرة شاد التليفون ديال ختو بالصدفة وهو يلقى فيها محادثات مع داك الدري، يعني اللي صيفطلو تصويرتي والميساجات. كانت كتقولو هادي تصاورها، دير خدمتك باش نطيحها من العينين ديال الناس. وهو كيرد عليها بالضحك وكيقول لها غادي نشوهها ونخليها عبرة. يعني صاحبتي اللي عزيزة عليا واللي سري دايما معاها هي اللي لعبت لي هاد اللعبة باش تطيح بالسمعة ديالي وتهدر في العراض ديالي وتطيح بالشرف ديالي. الصدمة وقعت، يعني خاها بلاصتو تصدم اللي شاف هاديك الميساجات. ما بقى قادر يصدق ان اختو اللي كان كيعتمد عليها واللي كيبغيها واللي من دمه ولحمه خرجت غدارة بهذا الشكل. ملي واجهها قدامي انا كنت واقفة وكنترعد، يعني تصدمت. قلت له علاش دير فيا هكا؟ انا كنت يعني كنعتبرك اختي، علاش توصل بك الدرجة انك دير لي هيدا؟ شحال لكم، هي ما لقات ما تقول، كانت غير كتحاول تبرر وبدات كتغوت. وخا هاديك الساعه تغوت فيها وقال لها سكتي، تينا السبب في هاد الكارثه كامله، تينا اللي صورتيها وانتينا اللي بغيتي تطيحها وانتينا اللي خنتي الثقه ديالها. قدام الدلائل ما بقاتش عندها حجه. الحي كامل عرف الحقيقه وعائلتي عاوتاني عاودوا تاكدوا بلي انا مظلومه. ووالديا داك الساعتك دموعهم نزلوا. اما با بقى كيبكي وهو كيشوف فيا وكيقول لي اسمح لي بنتي غلطنا في حقك. انا رغم الجرح الكبير حسيت براسي رجعت نوقف على رجلي وكتبت الدرس بحروف من النار. ماشي كل صديقة صديقة، وماشي كل وحدة كتضحك معاك كتفرح الفرحة ديالك. اما خاها ديال الغدارة كان هو النور اللي طفى النار ديال الظلم، وهو اللي رد لي كرامتي قدام راسي اولا وقدام الناس، وبدا كيقرب لي كتر حتى ولا هو الامان اللي عمري ما حلمت به. من بعد ما اكتشفت يعني الحقيقة ديال كشفت الحقيقة وكل شيء عرف في الحي، يعني بلي أنا كنت مظلومة، يعني كل شيء في الحومة ساق الخبر بأن صاحبتي هي السبب وهي اللي عملت داك الفيديو وهي اللي نشراته بالتعاون مع هذاك اللي في الحومة اللي لسانه خايب. يعني ديك الساعاتك الناس عرفت بلي أنا لا علاقة وبلي أنا راه غا مظلومة
والسمعة ديالي رجعات وراسي ولا مرفوع بعد ما طاح بسباب الغدر. عائلتي حست بالذنب الكبير ولاو كيبغيو يعوضوني على القساوة اللي داروها معايا في داك الوقت. والنهار اللي مشيت نضال لقيت الوالدة كتشوف فيا ودموعها كيجريو، وبقات كتقولي بنتي اسمح لي، انا كان خصني نوقف معاك وما نخليكش في هذا الموقف بوحدك. عنقتها وانا كنبكي وهي حتى هي كتبكي معايا. قلت لها ماما ما نقدرش نعيش بلا بيكم، غير نساو الماضي وخليونا نبدلو صفحة جديدة. حتى من الوالد وقف وقال الكلمة اللي قطعت لي في قلبي، قال لي انا غلطت وما كانش خصني نصدق الناس ونشك في بنتي. من اليوم انتينا رجعتي لينا وحنا غادي نكونو ديما السند ليلك. من تما بدا الصلح الكبير والعائلة تجمعت من جديد، والحومة حتى هما بداو كيشوفوني بنظرة جديدة. اما خاها ديال جارتي هو اللي ما خلانيش في هذا الطريق حتى دقيقة بوحدي، كان واقف معايا خطوة بخطوة حتى ولا هو السند الحقيقي. بدا كيقرب لي رسميا وكيجلس مع عائلتي، كيهضر مع الوالد ديالي وقال لهم قدام الكل شيء وبكل وضوح بغيت نتزوج بنتكم، هي ما تستاهلش هادشي اللي وقع لها وتستاهل غير الانصاف، تستاهل حتى الحب والحياة المزيونة. شنقول لكم كلامه دخل في الأعماق قلبي وفرحت بزاف والعائلة فرحت، وبقى له هذه هي الفرصة باش نردو له الاعتبار. وانت راجل ما جبروش محسن منك بعقلك، وكان وبغيتك تكون سند ليلة في حياتك كاملة. وفعلا جهزنا العرس، وخا كان بسيط ولكن كان عامر بالفرحة. عائلتي اللي رجعت متماسكة، ماشي كنت غير فرحانة وصافي، فرحانة أنا وهو، وحتى من عائلتي اللي رجعت متماسكة والحي كامل جا وحضر، والناس اللي كانوا كيعايروا ولاو كيهضروا بالخير، حيتاش كيقولك إلا طاحت البقرة كيبانوا الجناوة. انا دغيا كلشي بدا كيهضر، كلشي بدا كيقول هكذا عملت افعلت، مع العلم انا مظلومه ومطيحين عليا الباطل. انا ما بغيتش نرفع دعوة على صاحبتي، على وجه خاها كاع ما بغيت نأذيها، وقلت له الله يسامح. وفعلا وجدنا العرس ودرنا العرس ديالنا، شطحنا فيه ردحنا فيه نشطنا باش تعرفوا اخوتي وتشوفوا ان الحق كيفاش كيبان في الاخير. واخا ظلموني واخا شحال داز عليا، ولكن في اخر المطاف ربي بين الحق. دخلت من الدار الزوجيه وقلبي عامر بالامان. تعلمت درس كبير، تعلمت ان الغدر يقدر يجيك من اقرب الناس، ولكن حتى النور يقدر يجيك من بلاصه ما كتكونش متوقعها. خوتي العزاز، الغدر كيخلي جروح ديال بصح، ولكن الحب الحقيقي والنية الصافية كيرجعوا لك كرامتك وكيعطيوك بداية جديدة. والله يسهل على الجميع. وشكرا لكم وشكرا للتفاعل ديالكم، ومرحبا بكم والف مرحبا. وكنتمنى القصة تكون نالت رضاكم وعجبتكم. وإلا عجبكم اخوتي المحتوى اللي كنقدم، كنتمنى ما تبخلوش عليا باللايكات واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا كل جديد، واكيد بارطاجيو مع الخوت والحباب. وفاصل ونواصل.
خوتي العزاز، شكرا للدعم ديالكم، وكنتمنى القصص اللي حكيت لكم خديتو من استفدتم منهم، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وفاصل ونواصل.
خوتي عزاز، كنتمنى القصص اللي حكيت لكم نالوا رضاكم وعجبوكم، واللي عنده شي تعليق مرحبا والف مرحبا، انا في الاستماع. عليكم السلام. ما نلبس عليك بخير مزيانه. ولكن مشيتي عند واحد القناه تكون جاوبهم ولا زمان سبحان الله. صافي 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 علاش تبدا ان شاء الله نشوفوا شي صافي ان شاء الله غنلبس معاك الله يسر. لا
هو عشق زمان